مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يا جماعة اليوم عيد ميلاد اخوي محمد، وهلا اخوي محمد هو برا، بس نحن نساوي حالنا انه هو ما له خبر، واخليه يرجع يجي ونساوي انه مثل هدول عيد ميلاد، انه هلا هو بتفاجئ وبنصدم، بس هو له خبر. نحن اثنيناتنا كذابين، واللي رفقاتنا معنا كذابين، كلياتنا كذابين، هو كذابين ونساوي عيد ميلاد من الاخير. هاي القفله، المهم لكم فيها. هلا بده يجي اخوي محمد لعسد يساوي حاله متفاجئ، بس هو كذاب والله ما متفاجئ، بيعرف، كان عم يظبط معنا السفرة، والله العظيم مثل ما بحكي معكم. المهم لكم فيها، خليني نشوف اخوي محمد يجي. حمودي، ايوه تعال تعال، في شغله ما انت ما بتعرف انا نورجيك اياها. تعال شوف سوينا لك، سوينا لك عيد ميلاد. انصدمت؟ هي افرح، تبكي تبكي تبكي، سوي حالك عم تبكي فرحان. تقوم بخرب بيتك شايف كيف مو كنت تسوي معنا. المهم سوي حالك انه فرحان انه انا اخوك سويت لك، وانا والشباب سوينا لك عيد ميلاد. لا مو هيك مو هيك، مو ما تشوفوا هدول على اليوتيوب بيطلعوا على اساس انصدموا. شلون تذكرتوا؟ إيه. والله اول مرة حياتي انا صار لي عيد ميلاد يا جماعة، عن جد شكرا كثير. كذاب يعني ها. المهم ايه تحياتي للجميع، احبكم، تمام، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. سويت عيد ميلاد وحبيت انا اصور لاخوي محمد ونزله ذكرى. ربي يسعدكم. خلينا نشوف، خلينا نشوف بس خلونا بس بما خلي صادين، خلي صادين بعدين بنحتفل، تحتفلوا معنا يعني فيه. يلا. ربي يسعدكم. تحياتي لكم، احبكم. فرحانين فرحانين. كل عام وانتم بخير، كل سنة وانت سالم، ان شاء الله السنة الجاية بشوفك عمرك 40 سنة. كبرت اندتك. كبرت اندتك. يلا ريحتهم بشعة يا جماعة، ما بنصحكم. لسه لسه طلعت معهم. لا احلى احلى. المهم يا اوه شغلنا الضوء. حمودي ايش غنيتك انت؟ لا اول شيء لازم تطفي الشمع. افتح افتح باب عن جد لاني غلط. افتح لانه متنا. اي والله. شغل الضوء زكاتك، زكاة قلبك. ليش؟ ترى صار الدنيا دخنه هون. ورجيني الكاميرا. دخنه دخنه ايه. لا لا تمام. ايه okay كويسة. المهم ايه حمودي قولوا امنياتك طفي الجاتو، بعد قولوا اسحبوا. امنياتي؟ امنيتك، ايش في عندك امنية؟ دقيقة دقيقة بس شوي، بس دقيقة. طفي اول شيء كبير. طفي طفي الكبير. حبيبي قول امنيتك. امنيتي انه بينك وبين حالك. امنيتك انا. هي اول امنية، تمام، والثانية الاولى بيننا وبيننا. بيننا وبينك. بينك وبينك مع بعض. امنية بيننا وبينكم. ايه قول. الله لا يفرق. اول امنية كانت ولا شيء لوضعي انا بعدنا مش هيطلع قلبي، تمام، الله بيعلم بيا هي. والامنية الثانية انه الله لا يفرقنا، تمام، والله يديم المحبة بيناتنا. ويديمني الكم ويديمكم النا. ربي يسعدكم. حبيبي stay to you. ان شاء الله اطلع. بعدنا شوي هيك يطلع على الكاميرا الزلمة. تفضل اطلع على الكاميرا. المهم اقطع الجاتو، جيب له سكينة. يلا يلا جيب له سكينة. سكينة جيب له سكينة. دقيقة جيب سكينة. ايه ايه المهم ده يا جماعة بنجيب السكينة ونجي. قطع جاتو طعمينا، مو ضروري تعرف اسامينا، مو ضروري تعرف اسامينا. ايه قطع جاتو، قطع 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 عن جد شيء. ايوه قطع لك ايه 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 قطع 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 جاتو طعمنا قطع جاتو ومار. بعد وليد يا علي راح الجاتو. نعيما نعيما. كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، كل سنة وانت سالم اخوي. وليد انا بس حوالي. حمودي يا حمودي جماعة والله كان كل شيء حاسب حسابه الا هي مو حاسب حسابه. حمودي حمودي. حمودي. تسلم للكاميرا. تسلم تسلم للكاميرا. تسلم للكاميرا. هون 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 حمودي. تسلم. احلى شغله انه عم ياكل. حمودي حمودي حمودي. يخرب بيته فجعان. بده. حمودي. لا غير هيك بس هذا الراسه. طلع نظارات. يخرب بيتك عبيت الارض انت. والله شو هدول؟ ريتو عرفنا نعيما. ريتو والله العظيم. ريتو حمام الهلا. ما شاء الله ان شاء الله. كل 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 سنة كله منه كله. هو هيك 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 هيك. رامي رامي كل كل. ما بتاكل في شعر. كل كل من جبينه. كل سنة وانت عبا. ليه؟ احبكم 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 احبكم. كل سنة وانت سالم. على اساس انه مفاجأة وهيك. حمودي بيطلع. يا جماعة هون احلى شغله جيت قلت له تعال نساويها هيك، انه الباب انه مو كلهم بيكذبوا هيك. المهم هو مش اقتنع كل شيء بالامور، بس لما اجى لهون لما اجى لهون والله العظيم اول شيء قلت له صار مجال نساويها، بس الشاب هيك حاسه مثل مدري شلون. حمودي طلع لهون سلم عليهم. طلع هداك ناصر طلع. تمام، ربي يسعدكم، كل عام وانتم بخير. تمام، وكل سنة وانتم سالمين. لا والله تنهي الفيديو الا نحتفل وناكل جاتو. اي والله. صلي على النبي. لازم ناكل جاتو. لازم ناكل. وانت معنا هيك. حسرة من القالب يلي دخل بوتشا. لا كان حسرة من يا طعمي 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 من الارضية. كل كل عيد ميلاد. ايديك عبقوك. حش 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 حش. شوي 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 علي يا جماعة. شوي شوي. لا تقول مد ايدك عبد الله. مد ايدك حمودي. تعاي. شوي صلوا على النبي. لا لا تعال تفهم هاي. فايف فايف فايف. شربوه كولا ولا ماما يحسن ماما يحسن يبلع. لا احلى شغله انه مستسلم. بعد تفوت. لا تركوه تركوه مع بعض. ماما يحسن ماما يحسن يبلع. لا حاجته حاجته. هلو ماسك هلو هلو رامي ماسك. اذا تمك ما بقى يسع وجهك بساعة. لك لك طلع وجهه حامي. لك عم تقول الكريمة. حاج ربنا حاج والله حاج صارت مسخرة. يلا بس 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 هيك. بس هيك ايد عبد الله. لا شغله. صح هون. فريزة عليك بالكولا. عليك بالكولا. فريزة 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 فريزة. يمو دخيل انا. كيوية كيوية كيوية. سوق سوق سوق. صحة صحة كيوية كيوية. كل كل. ألف صحة. موزة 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 موزة. افتح له افتح له موز افتح له. صحة صحة وانا ضل يصبعتي. موز كول روح حش حش. صحة صحة. ألف صحة. عليك بالكولا. بشرب شاي. اوف. بس ده عم تشرشر. اي والله. هات هات الحرب. يلا نخسر له بالحرب. صورة بس هيك عام 2000 وهي. 2000 وهي. صورة هيك أول شيء. السيكارة. هذا هي أرجع شغلة سويها. تعالوا كلياتنا نتصور، تعالوا. حطنا هيك صورة حطها. تعالوا قربوا قربوا قربوا، تعال نصير خليك بس معنا وأنا بقصر بالمونتاج. تعال ما بدي. تعال روحي تعال. لا تعال بسرعة. ما بدي. تعال لك. خلص روح. لك تعال بقول لك ما بتصور زيي، تعال بسرعة قد ايه رقد؟ طلع هذا عم بيشرب دخان. صورة جماعية، تعال تعال روحي. يلا هيك بس، 1 2 3، الكل يبتسم. هو ده، ربي يسعدكم. حلوة خالصة. ربي يسعدكم يا جماعة. نهاية الفيديو يعني بلا. حاج حاج يلا. خصر بتعرف اول شيء عيد عليهم. حاج يعني هيك حالي يعني بعيد عليهم. عيد عليهم. احكي لك شي كلمة هيك لهم، قول لهم هي اول سنة بما انه معكم القناة. هي اول سنة انه معكم القناة، وهي اول سنة بصير عيد ميلاد، صراحة يا جماعة. اول مرة بحياتي، اول مرة بحياتي يصير لي عيد ميلاد يا جماعة، تحياتي لكم، احبكم من كل قلبي، بتمنى ما تنعاد. هي فكرتي. واقف واقف شوي. هي فكرتي. فكرتي. بتمنى ما ينعاد عيد ميلاد طول والله العظيم قرفت حياتي. كلك. عايز لا توصل. بضربوني ولا عم يساعدوني؟ انتوا الف صحة وعافية. المهم يا جماعة احبكم كثير، احبكم كثير. بصراحة نحن ما كنا ناويين، اتصلوا فيني رفقاتنا يعني هون كلهم، وكان الزعيم هو انا. المهم ما بحب اسكت. المهم ناصر اخترع الفكرة، فقلت له انه okay بس انا ما بحب اسوي بس فكرة عيد ميلاد واصورها من هالقصة، ما خطرت ببالي، بس قلت له اخوي محمد انه okay اتفقنا. جينا لهون اتفقت مع الشباب انه بدي افصل الجاتا في وجهه، المهم ما بعرف شو تقولوا له. ما لا عقب سوي. المهم هذا هي الناتج الاخير لل اليوم انضربت. لا كيف؟ اليوم ضربت اكبر. المهم تمام، فانه ربي يسعدكم ويسعدين الله اللي خلقكم، وشكرا لكل شي واحد هون، ربي يسعدكم والله العظيم. احلى ناس وربي، احلى جمعه واحلى اخوه. نورتوا بيتنا. ايوه. لا التعليقات، نرد على التعليقات من هلا، نرد على التعليقات. وانتم بخير وكل سنة وانتم سالمين، وتدوموا بحياتي وادوم بحياتكم، ربي يسعدكم. حسيت طالعين ما احلاهم. قرب للاخير. تمام. لا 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 تعطي zoom، لا تعطي zoom، اعطي احلى. لا لا تمام. ما عليك. حس انه عيني للطب. يلا صورة صورة. لا لا حاول. صورة صورة صورة. يلا. تحياتي لكم، احبكم. تمام، اشوفكم اشوفكم بخير ان شاء الله. و يلا كلياتنا سوا. يلا كلياتنا نقول السلام عليكم. يلا 1 2 3. جاهزين؟ يلا 1 2 3. السلام عليكم. السلام عليكم. طب شوفوا ناجح نجاحه غامض، بنجاحه هاد كم واحد ضاغط، عنده طريقة مو بالموسيقى، نجاحه فعلي هي الحقيقة.